السلام عليكم الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا هذا راه باقي ما حنا عليه، الله يتصاوب. المهم ما علينا البنات، اليوم غادي نشارك معكم la routine ديالت اللي كندير في رمضان بالنسبة للعنايه بالوجه. روتين ساهله مهله، غير هو بغيت ننصحكم البنات واحد النصيحه. شنو هي بلاتي؟ النصيحة البنات اللي بغيت ننصحكم، استغلوا هاد رمضان، ما كنديروش المكياج، ما كنديروش شحال من حاجه. استغلوا الكبيدات ديالي باش تبداو تعالجوا البشرة ديالكم، ما يبقاش عندكم les taches، الحبوب، فهمتوا؟ المهم انا غادي نشارك معكم داكشي اللي كندير والحمد لله. اصلا انا ما كنديرش المكياج بزاف، ولكن بغيت نزيد نفكركم بان la gamme فيها promotion ديال العيد واعرة بزاف. دابا درت الماسك هذا البنات، راه ما يمكنش شحال واعر، ما يمكنش شحال خطير هذا الماسك هذا. كتخليه في وجهك واحد نص ساعة المكانه. شوفوا، كنخليوه في الوجه واحد نص ساعة المكانه، عرفتي واحد التفتيح خطير خطير بزاف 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 بزاف. المهم باش ما يجيناش la vidéo طويله، كي قلت لكم في تيدير كيعطي التفتيح، درجه عالية من التفتيح ياكو، وعاد كيعطيكم الترطيب وغني فيه ال beurre de karité، فيه الروز، فيه ال vitamine E، فيه الغليسيرين. المهم فيه بزاف ديال هذا. وكاينه البنات الصابونه، هاد الصابونه هذه معجزه بحليب الماعز، معجزه ربانيه. كديروها بحال ما هكا، انا نوريكم، ها نتوما، ها شوفوا، ها خطيرة خطيرة خطيره. انا كنديرها بحال ما هكا وكنفرك بها هكا وجهي، واحد الترطيب فيها ما يمكنش، واعرة واعرة، غنية بحليب الماعز. هكا ممكن تستعملوها هي كماسك بشكل يومي، ممكن تستعملوها هذا، شوفوا نتوما اللي بغيتو، ولكن راه واعرة، كلها طبيعية طبيعية طبيعيه، كتعطي واحد l'éclat خطير خطير بزاف. هانتوما شوفوا شوفوا شو شحال واعرة واعرة بزاف. كنديرها بحال ما هكا ياكو وكنخليها في وجهي واحد المدة. الله عرفتي الله دايرة بحال la crème، فهمتوا؟ بحال اللي كديروا une crème على وجهكم. جربوها البنات وردوا عليا الخبر، اقسم بالله من ثم روح الرحمة. هادي راه ماشي طواليت فين كنحلف، نسيت، سمحوا لي المكياج، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. انا راه ماشي من عوايدي ولكن كنسى ملي كنبقى ندير معاكم la vidéo. المهم قلت لكم خطيرة، كتخليوها في وجهكم لواحد المدة غير ديك ربع ساعة هكا. بغيتي تديري سميتو، قولوا لي نتوما، زعما تحيدي الشعر الزائد من الوجه ديالك، ممكن انك تستعمليها عده استعمالات. الكبيدات ديالي ما عندكمناش خافوا منها. واللي كي قلت لكم اللي زوين فيها بزاف هو انها طبيعية 100%. غنديرها في هذا، بغيتي نغسلو باش ما يبقاش فيه غير هذه ديال السدر. حاجة اخرى البنات، السدر، كاينه صابونه ديال السدر، راكم عارفين السدر، غير سمعونا كنخدموا به وهما يغليوه. المهم كي قلت لكم انا كنوجد البشرة ديالي حيت عندي واحد l'événement ان شاء الله الا كتب الله نهار السبت، عندي تقديم ديال واحد الحفل هنا في الرباط في الفور سيزون، غادي نقدمو ان شاء الله بمناسبة اليوم العالمي للمراة. كل عام وانتن بصحة وعافيه، كل عام وانتم فرحانين. باش ما بغيتو. كيف ما كنقول لكم، المراة خصها تفتخر براسها على المجهودات اللي كدير وعلى النجاحات اللي حققتهم المراه. هانتوما كي قلت لكم البنات، شتي la crème بحال la crème chantilly كديرها. شوف شحال واعره. صافي، وكندوز بها هكا على يديا. وإلا بغيتو ديروا تحيدوا الشعر الزائد راه ممكن، راه زوينة بزاف، كتبيض كتبيض كتبيض، كتفتح بمعنى الكلمه. دابا غادي نغسل وجهي، sinon غنحيد الشعر الزائد ونرجع لكم، خليكم معايا. Coucou، رجعت لكم. قلت لكم البنات، دابا حيدتو وحيدت الشعر الزائد، واحد la brillance في وجهي، واحد لا تقولوا راني دايرة شي، قول ليه قولوا نتوما soin de visage. والله القسم لا تقولوا دايرة soin de visage، وانا غاسله غير بالصابونه والماسك. بالحق خليت الماسك، ما نكذبش، خليت واحد المدة ديال تقريبا نص ساعه، نص ساعة كاملة مكموله، فهمتوا؟ البنات كيسولوني على هادو البنات ديال شي، يقول لك هذا هنايا ديال بحال دابا بغيتي تغسلي، ملي كتبغي تغسلي ما كينزلكش الماء هنايا. شوفوا، درتو غير في يديا وشوفوا الترطيب اللي عطاني في يديا. ها شوفوا، ها انتم، غسلت به غير يديا، ها ما كتحسوش بداك النشوفيه، حيت فيها البنات الزيت ديال الورد وفيه سميتها ال beurre de karité. غزال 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 غزال، واعر فن. وبطبيعة الحال la routine هذه كنديرها البنات بالليل، هذه une routine ديال الليل، ما كنديرش شي حاجة اخرى من غير هاد la routine هذه، لان كنلقى عليها راحتي. صافي، دابا غادي نمشي نشوف حجباني. كي قلت لكم انا راه كون ما كان هاد l'événement ما غادي نصاوب لا حجباني ولا ضفاري ولا حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله السوق. صافي، درت غير ال toner ديال الزعفران والحور وما ورد البور لي على اليد. يلا نمشيو نكملوا la routine في البيت. هانتوما البنات، جمعت البيت وبدلت ال couvre-lit، فرشت هادي. شو الطبعة من نهار درتها ليا بنتي، واخا كان تنديها للصابون ما كتمسحش هاد المنطقه. الله الا الله يعمر ليها الدار. صافي، بقى ليا ان شاء الله هادو غادي نجمعهم. هادي ديال المرجان. المهم خلي داك الجمل راقد. Donc غادي ندير la crème de nuit هادي، غنديرها حيت غنوجد داكشي اللي غنكتب. هذا كنمسح به الغبره، مسحت حيت مسحت حتى الماريو، مسحت المراية ديال الماريو. المهم ما علينا، قلت لكم الكبيدات، باقي لي هادشي كله خصو يتحيد ويتمسح. المراية راه مسحتها. صافي، دابا غادي ندير البنات السيروم. شوفوا مريم كي كترول ليا هاد الشيء، راه ما يمكنش بنيتي، ما يمكنش ما يمكنش. هذا sérum intime. فين هو السيروم ديالي؟ وينك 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 وينك؟ ها هو، نشوف هذا ديال ال filler، هذا sérum filler. ويلي، فين هو السيروم ديالي؟ ويلي، ها هو. هذا intime، ها هو éclaircissant، هو هذا. كندير هذا البنات وكندير هاد la crème، ورحموا عليا الوالدين، راه ما يمكنش الكبيدات شحال كيعطيو التفتيح وشحال كيحيدوا les taches. اقسم بالله هاد العواشر حتى هاد la gamme بهاد الثمن والله ما تلقاوها في شي بلاصه. خذوها، تهلاو في البشرة ديالكم. كتجي معاها صابونه والماسك، كيجي ماسك والصابونه وال sérum و la crème، شي حاجة واعره، وبنيتالت cadeau. بالنسبة la crème اللي شاركت معكم في الفيديو اللي قبل، اللي هي هذه كريم ديال le corps و les parties intimes، هذه كتبيض اي بلاصة بغيتيها تحيدوا منها الكلف ولا في اللي تيكون في le corps. هذه البنات تاع الوجه كتحيد الكلف والحبوب وكلشي و les taches ديال الحبوب. هذه كتحيد الكلف الا كان في le corps، كتحيد الزرقيه، كتحيد كلشي، وكترد لكم يديكم ورجليكم والمناطق الحساسه. واعره. كيمشي معاها البنات سبراي اللي هو هذا. هذا بعدا ملي كندير الحمام، اقسم بالله ديما كنرجع به حتى لهنا. اللي دخلت كتشمو كتقول لي عافاك عطيني ندير منه، وحق لو كتصدق شاريه la gamme. هنا فين تنجيبه ديما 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 في الحمام. المهم كلياناتي راه جربوه جربوه، تيعاودوا يشريوه. هاتي ريحته فن، الله على ريحه، ريحته فنه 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 بزاف بزاف، واعره. كتجي كي قلت لكم la crème بحال ما هكا وسبراي، وكتجي معاه المخماريه يا اما liquide ولا بغيتوها جامدة ماشي مشكل. وكاينه عاوتاني la gamme ديال الشعر اللي فيها تشقيقه هكا، فيها la crème ديال crème soin ديال الشعر. soin عوض ديري داك الكيراتين في الصالونات وداكشي، ديري غير هاد le soin هذا، تبعية مرة في السيمانه، والله شعرك تيتسبسب، غيبقى مطلوق. والمهم هادشي اللي كاين، كلشي هادشي راه فيه promotion وفيه هذا. بغيت ندير معكم حتى فيديو على العطور اللي تقدروا ديروهم في هذا رمضان، ماشي مشكل. المهم دابا غادي ندير السيروم وغادي ندير la crème ديالي، خليكم معايا. كبيدات، ها هو السيروم، كندير شويه. كاين سيروم البنات filler اللي بغات تغلظ الحنيكات والرجيلات واليديدات، كاينه la gamme ديال ال filler كتصفي البشرة وكتعطي وكتنفخ المناطق اللي بغيتيها تنفخها وبطريقة طبيعيه، ما غتضري راسك ما حتى شي حاجه. عرفتي فيها واحد الريحة زوين، rose musquée. اوه عرفتي كتشمي ريحه الطبيعه، طبيعة ربيعه. هادي la crème، انا نوريكم la crème كيفاش دايره. ها نتوما شفتوا دغيا دغيا. هادي فيها كاينه كريم بحالها، ها نتوما شوفوا دغيا كت absorba. شوفوا l'éclat اللي كتعطي، شفتوا دغيا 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 كت absorba، دغيا ما كتبقاش مجيره ليك الوجه، فهمتوا؟ غير حاولوا تدلكوها مزيان وصافي. ها نتوما ها شوفوا كتعطي واحد l'éclat زوين. وديال النهار فيها l'écran، اللي بغات ديال النهار راه فيها l'écran، يعني ما تحتاجيش ديري crème hydratante بوحدها وكريم هذا ديال الشمس بوحدها، رسول الله، وديال الشمس بوحدها. Non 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 حبيبتي، كلشي عندي دقه وحده، ما تخاف. صافي غادي نديرها في وجهي وغندير la crème ليديداتي ورجيلاتي. ها هي la crème المعلومه، شوفوا ها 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 هانتوما يا خيتي، ها شتو شتو شتو، هانتوما شوفوا هادي وشوفوا هادي. ها هاتي واحد التبيض راه ما يمكنش. ها كنديرها للرجيلات كتصفيهم وحتى اليديدات وكترطبهم وكتعطيكم وكتغدي لكم البشرة ديال يديداتكم، ما كيبقاش لكم داكشي ديال الغسيل ديال الطياب وداك الغسيل ديال المواعن. ها وكتصفي البنات، هذه اهم حاجة هي انها كتصفي. دوك الضربات كلهم اللي كانوا عندي في يديا شفتوها والله ما بقاو، عقلت عليها اللي كنت وريتكم، والله ما بقاو غير بهاد la crème. دابا من قبل ما كندخل للفراش عندي شنو كندير؟ انا نوريكم la routine ديال الليل كاملة اللي كندير كل ليله. عرفتي دابا كنحس بوجهي، مشيت درت soin visage وجيت درتو غير هنا في الدورة اللي هو زعما الحمام عندي. عرفتي وجهي وحق الله يا البنات، كون كنت كنبين وجهي قسما بالله حتى تفاجئوا من النتيجة اللي درت، اقسم بالله مسمى روح الرحمن. نتيجة. واعرة بزاف. تمشي للصالون وما يخدموش ليك بحال هكا. دابا نوريكم la routine اللي كندير لرجليا. هانتوما البنات، دابا رجليا كنجيب هذا، كنجيب les lingettes. هادشي قبل ما نطلع للفراش، ضروري كندير هاد المرحلة هادي، ضروري ضروري ضروري، باش الفراش ديالي كيبقى دائما نقي وزوين. بغيتي تلبسي التقاشر لبسيهم، ما بغيتيش تلبسيهم ما تلبسيهمش. المهم عندي هو ترطبي وتحيدي داك. هانتوما شوف، ها ترطبي وتفتحيهم، كيتفتحوا كيتفتحوا، وحق الله ما يجي الصيف تتولي البشرة ديالكم كتشقشق، كلشي غيسولكم شنو درتي، بحال مشيتي درتي شي بوتوكس للبشره، لونتيها بالبيض وجيتي. المهم شوفوا، والله راه اللي سمرة سمرة واللي بيضة بيضه، حنا كنهضروا غير على التفتيح فقط، كنهضروش على شي حاجة اخرى. ها نتوما، ها ها والله يا البنات حتى واعره. انا نوريكم النتيجه، خليكم معايا. ها انتم الكبيدات، ها هي الرجيله الاخرى، شوفوا دابا ولات بحالها بحال الاخرى. ها انتم، ها شفتوا. ها شوفوا شوفوا هنايا وهنايا ما وصلتهاش للفوق، mais درتها غير من هنايا. ها انتم شوفوا، شفتوا التفتيح كي داير. اقسم بالله البنات راه ممكن ديروها. شوفوا راهي في يديك، اقسم بالله راه ماشي كنقصد انني زعما نحلف. ممكن انكم البنات ديروها حتى في هذا تحت البيطان، راه كتصفي البنات تحت البيطان والله. نتوما كبيدات شوفوا، ها شفتوا منين كملت درتها، شوفوا ها والله البنات لا واعرة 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 بزاف. كتحيد هذه راه توحيمه عندي ماشي tache، هذه من عند الله. شفتوا شفتوا التفتيح كيفاش داير، شتي كي كانت في الاول وكيفاش ولات. المهم بغيتو ديروها البنات حتى لهذا وتا القدام وداكشي راه ماشي مشكل، كترطب. بغيتو ديروها حتى لتحت البيطان ديروها تحت البيطان، انا ما تخافوش راها كتحيد حتى les taches اللي بحال هكا اللي البيطان ديالها زورق ولا الكلف جاها فيها. عرفتي وجهي تيبري تيبري مقابله مع المراية. قلت لكم ممكن انكم ديروها، راه زوينة بزاف، كتفتح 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 المناطق كلها هي اللي عندكم كحلة ولا زرقاء راه كتفتح. المهم عرفتي والله الا الحمد لله، عرفتي واحد la brillance عندي في وجهي دابا بحال خرجت من الحمام والله. يلا سيروا الكبيدات ديالي، تهلاو في ريوسكم. هذه هي la routine ديالي بسيطة ديال الليل كنديرها. بحال قلتو بالنسبة للماسك كنديرو جوج مرات في السيمانة. هاد المرة غنشارك معكم la routine ديال المقشر. هادشي راه ما درتش معكم ال gommage المقشر peeling، واو شحال خطير هذاك حتى هو زوين البنات بزاف بزاف بزاف. شوفوا la crème هي هادي واعرة، كتجي في هاد الحكيك هذا راه كتدي لكم، شفتوا والله الا كتدي، وغنيه بالزيوت وغنيه بالفيتامينات، ما عندكمناش تخافوا، وطبيعيه وريحتها زوينة وكلشي. يلا الكبيدات دابا غادي نشوف حجباني الا فيهم شي حاجة. هادو زوينين ديال Selpak البنات، الا بغيتو تاخذوهم زوينين بزاف، ريحتهم فنه فنه ودايرين ما كيديروا لا حساسية لا حتى شي حاجة. je pense هادو ديال تركيا فيهم 60 pièces testées dermatologiquement. يعني داز من تحت الاختبارات ديال خبراء الجلد. هادو هما اللي كنحط حدا راسي راه ما كنحيدهمش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا حتى la vidéo الجاية ان شاء الله الا بغى الله.